السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد في موديول لا كونطابيليتي اناليتيك. غنديرو دابا لا سويت تاع الشابيتر الاول. الوغ غنشوفو اون ابليكاسيون لا كومون كالكولي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك، لي شارج ديريكت، لي شارج سوبليتيف اي لي شارج انديريكت. الوغ اش كتقول لابليكاسيون؟ اش كتقول؟ pour le mois de décembre, une entreprise dégage le total des charges de la comptabilité générale. Si 150 000 dirhams, les charges non incorporables égales à 30 000 dirhams. La rémunération du capital propre de cette entreprise est 10% pour chaque année. Le capital est de 600 000 dirhams. Travail à faire. Calculer le total des charges de la comptabilité analytique. Je vais comme d'abord l'application اللي كتهضر لينا في le mois de décembre. واحد الشركه il dégage le total des charges de la comptabilité. استخرجت لينا le total مجموع تاع لي شارج تاع la comptabilité générale اللي شحال كتساوي لينا 150,000 درهم. les charges non incorporables égale à 30,000 درهم. Ou la rémunération des capitaux propres de cette entreprise 10% pour chaque année. Ou le capital est 600,000 درهم. Alors باش اننا نحسبوا هنا قالوا لنا خصنا نحسبوا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. دابا باش الا بغينا نحسبوا les charges de la comptabilité analytique d'exploitation, on a besoin des charges de la comptabilité générale ou les charges non incorporables plus les charges supplétives. دابا غنعطيكم العلاقات باش غنخدموا les relations pour et les méthodes de calcul باش نحسبوا les charges de la comptabilité analytique ou les charges supplétives باش اننا نخرجوا التمرين. Alors, pour calculer les charges de la comptabilité analytique d'exploitation, les charges de la comptabilité analytique d'exploitation, les charges égales à les charges de la comptabilité générale moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. هذه la méthode باش كنحسبوا les charges de la comptabilité analytique. Ou pour calculer les charges supplétives كنديروا que les charges supplétives égale le capital fois le taux divisé la période au mois. هذه عقلوا عليها la période au mois بالشهر ماشي بالعام. الا عطانا بالعام كنردوها للشهر. trimestriel ممكن يعطيكم لاني لو تريمستر ولا ممكن يعطي لكم هي بالموانيت صافي بلا ما تحتاجوا. المهم عقلوا بلي لا بيريود كتكون عندنا او موا. الوغ غنديروا تطبيق اون كالكول لي شارج سوبليتيف. برومييرمون لي شارج سوبليتيف عندنا 600,000 درهم فوا 10 هو داك لوطو ديفيزي على 12 واحد. قالوا لنا en propre le capital. La rémunération des capitaux propres de cette entreprise est de 10% pour chaque année. يعني chaque année كل عام عندنا فيه 12 شهر. لقينا في لو توتال باللي لي شارج سوبليتيف ايغال à 5000. الوغ دابا غنحسبوا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. هنا عندنا هادو هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال 150,000 موان ديك 30,000 تاع لي شارج نون انكوربورابل بلس لي شارج سوبليتيف. عندنا دابا لو توتال تاع لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون ايغال 125,000 درهم. يمكن لكم ديروا بوز الفيديو ملي تشوفوا لابليكاسيون تتخرجوا ديك الساعه تشوفوا لا كوريكسيون. هنا غير واحد الغومارك مهمه بزاف باش انكم تعرفوا اشنو هما لي كونط اللي عندنا في لي شارج سوبليتيف.
حيت ما يمكنش في ليكزيرسيس تلقاو كو لي شارج سبليتيف ايت ايغال نو كيعطيوكم يا اما لا ريمونيراسيون دي كابيتو بروبر وكتضربوها في داك لوطو ديفيزي على لا بيريود، ولا كتلقاو لا ريمونيراسيون دو ترافاي دو ليكسبلواتاسيون. هادو هما لي كونط لي عندنا في لي شارج سبليتيف، هاد الجوج حفظوهم حيت في ليكزيرسيس ما يمكنش تلقاو لي شارج سبليتيف، يا اما كتلقاو لي شارج دو كابيتو بروب ولا لا ريمونيراسيون دو ترافاي دو ليكسبلواتاسيون. وبالنسبه لي شارج ديريكت اشنو هما لي زاشا دي ماتيير بروميير و لي شارج دو مان دوف ديريكت. هادو هما لي كونط تاع لي شارج ديريكت، هادو اللي كنلقاو في لي شارج ديريكت لاشا دي ماتيير بروميير و لي شارج دو مان دوف ديريكت. وبالنسبه لي شارج انديريكت هذه فيها شي 4 لي كونط. الوغ كما قلنا بالنسبه لي شارج انديريكت عندنا لي زوطخ شارج اكسترن و لي زامبو اي تاكس، les dotations d'exploitation, une partie des charges de personnel ou les charges financières. هادو هما لي كونط اللي عندنا في لي شارج انديريكت. يعني هاد لي كونط ضروري خاصكم تحفظوهم. داكشي علاش درت لكم هاد لو رومارك باش ان كل شارج تعرفوا اش فيها. الوغ سويت لديك لابليكاسيون بريسيدون، ديك هاد لابليكاسيون اللي درنا باش اننا هاد لا سويت نحسبوا فيها لي شارج انديريكت. عندنا لي شارج دو ليكزيرسيس بريسيدون سون كونستيتيي بار لا مان دوفر ديريكت اللي فيها 20000 درهم اي لي زاشا تاع 30000 درهم. هادشي اللي عندنا كو لا مان دوفر ايغال 20000 درهم و لي زاشا 30000 درهم. Travail à faire, il demande de calculer les charges indirectes. Yalla, pour calculer les charges indirectes, il y a la relation. أنا أعطيكم la relation باش أنكم ولا méthode باش أنكم تحسبوا les charges indirectes. يعني هاد les méthodes اللي عطيتكم حفظوهم يجيكم l'exercice سهل وتحفظوا les comptes اللي في كل charge مناش كيتكون l'exercice غيجيكم très simple. Alors la méthode باش أننا نحسبوا les charges indirectes il y a les charges de la comptabilité analytique d'exploitation moins les charges directes. هذه هي la méthode. alors غنديروا التطبيق العددي نحسبوا دابا les charges indirectes. on a les charges de la comptabilité analytique déjà حسبناهم هو 125000 درهم. و les charges directes هي عندنا اشنو قلنا لي كونط اللي عندنا في لي شارج ديالك عندنا لي زاشا دو ماتيير بروميير و لا مان دوفر ديريكت. عندنا هنايا كو لي زاشا ايغال 30000 درهم زائد لا مان دوفر ديريكت اللي هي 20000 درهم اللي كتساوينا 50000 درهم. الوغ لي شارج انديريكت هي 125000 درهم موان 50000 درهم هي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك موان لي شارج ديريكت. وعندنا كو لي شارج انديريكت ايغال 120000 درهم. هذه هي هذا هو ليكزيرسيس. خدموا وغتفهموا كيفاش غتحسبوا لي شارج وحفظوا دوك لي كونط دوك لي شارج كل شارج اش فيها وهاد لي غولاسيون. الوغ دابا غندوزو لا دوزيام بارتي فهاد الشابيتر اللي كيهضر لينا على لو تريتمون دي شارج انديريكت. فهاد لا بارتي فيها بزاف تاع الخدمه، ماشي بزاف شويه ولكن كتحتاج تركيز بزاف. ولكن في هاد ليبيزود غنشوفوا هي التعاريف اللي عندنا باش اننا في لا فيديو الجايه نتكونسونطراو على لا مانيير تاع لي ريبارتيسيون بروميير و سكوندير ونعرفوا كيفاش كنرسموا الجداول و كومون اون كالكول باش اننا بلا ما نديرو خلط بين كيفاش كنحسبوا لي شارج وكيفاش كنديروا لي ريبارتيسيون. داكشي علاش هاد الفيديو خصو لهاد لابليكاسيون تاع لي شارج. وهاد البريزونطاسيون على لا دوزيام بارتي. الوغ فهاد لا دوزيام بارتي غنشوفوا لا ديفينيسيون دو سيكسيون اناليتيك و لو كو انيتور d'œuvre ou la répartition primaire ou la répartition secondaire. Alors, dans la section analytique ou là le centre analytique, c'est un centre d'activité qui a les moyens humains et matériels pour dégager une activité donnée. Il évalue
par une unité de mesure qui s'appelle le code d'unité d'œuvre. واشنو هي le code d'unité d'œuvre? Le code d'unité d'œuvre est égal au total de répartition de la section divisé par le nombre d'unités d'œuvre. دابا هادشي غيجيكم معقد ولكن ملي غنديرو لي ريبارتيسيون غتفهموا. Alors d'abord غنشوفوا la définition تاع la répartition primaire et secondaire. Alors maintenant la répartition primaire, c'est la répartition des charges indirectes. Les charges indirectes, c'est pas charges directes, les charges indirectes entre toutes les sections analytiques. Les sections analytiques غنشوفوهم في الجدول تاع les répartitions. Maintenant la répartition secondaire, c'est la répartition des charges des sections auxiliaires entre les sections principales. هادو هما التعاريف تحتاجوهم في l'examen مثلا في les questions de cours. ممكن يعطيكم quelle est la définition de répartition secondaire ou la répartition primaire ou quelle est la différence entre la répartition primaire et la répartition secondaire. داكشي علاش غنحتاجو التعاريف. الوغ هادي هي لا فيديو ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا ميثود تاع كومون كالكولي لي شارج وتفرقوا بين لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت ولي شارج سوبليتيف. وصافي في ليبيزود جاي ان شاء الله غنشوفوا هاد لا ريبارتيسيون بريمير اي سكوندير كيفاش كنديروا لها كيفاش كنرسموا الجدول ولي ميثود اللي غنستعملوا لي ميثود سامبل اللي غنستعملوا. صافي دمتم في رعاية الله وحفظه.